هيا démarrer démarrer. Voilà دوك ولي vitesse vitesse هكذا vitesse. الله ما شاء الله هكذاك. زيد عاود ولي. هايا عويطه يا خويا عويطه. زيد عاود ولي. الله يبارك الله يبارك. هاكذاك زيد ارواح. الله يبارك ما شاء الله. هاي كيفاش كيف كنت كيف وليت. الله يجعل الشفاء ان شاء الله يا خويا. امين يا ربي العالمين. ها شحال عندك انت هكذا؟ انا عندي دوك واحد 8 days. 8 days هكذا ما تحركش كاع. Bloqué ما نقدرش انا نقول لك. يرفدوني كيما la fois passée جيت لك piqué يرفدوني يحطوني وكذا. Last 2 days بديت نحس باللي انا بديت relaxer شوية، mais ال pain هذاك وال blocage كان tout le temps. سبحان الله. تما راح لي هذاك اللي بزاف، mais ال bloc هذاك وال pain كان مازال. Mais دوكا شوف الحمد لله الحمد لله الحمد لله اخويا. ان شاء الله مرحبا بك خويا، بارك الله فيك. مرحبا.